مشاهدينا الكرام اعزائي عزيزاتي عاودنا ولينا لكم مقبله غلطت قلت لكم باللي هي الفقره الاخيره مازال لنا دو روبريك ثاني نوريو لكم دوطخ مونتر تاع لا مارك بولو دوكا راح نشوفوا اون اوتر مارك يعني اون اوتر كاتيجوري بلوتو سي لا كاتيجوري رومان نروحوا عند سمير ونشوفوها روحوا معايا سمير سهى مرحبا بك. غو سمير صافا لاباس؟ الحمد لله. مشاهدينا الكرام توجور رانا رجعنا في الفقره الجديده وتوجور مع سوايع بولو سانتا باربارا. دوكا رحنا لون غام ان بو سبيسيال لا غام رومان. فوالا لا غام رومان. تري بيان. تفضل سمير. دونك في لا غام هذه رومان هذه عندها يعني خاصيه. الخاصيه هذه سي كو لي شيفر تاعها الاعداد والارقام هما يعني ارقام يعني رومانيه اوكي رومان. دونك دوكو لهنايا عندها لمسه خاصه. صدقوني كي تكون عندكم ساعه واللي يكونوا فيها لي شيفر يعني رومانيه يعني راح تحسوا واحد الاحساس باللي كاين راك اونتر الفينتاج تاع بكري واونتر جديد تاع دركا. دونك فوالا راك في ليستوار تي اكزيست من بكري وراك دركا كيما ليكزيستونس تاع بولو سانتا باربارا من 1911. تري بيان. دونك كيما راكم تشوفوا مشاهدينا الكرام رانا مع لا كاتيجوري رومان اللي هي يعني لو براسلي تاعها ولا هي كامله رانا نشوفوها لينوكس بال كيش يقولوا له لاسي لاسي انوكسيدابل. دونك لا ماتيير تاعها ما تتسددش لا ماتيير تاعها ما تحولش تقعد هكذا يعني توت لا في اون ساشون كو يعني لا مارك هذه يعني كيفاش نقولوا حنايا عندها ان ابي سور سمير قال نو لا كاليتي تاعها فوالا النوعيه تاعها. دونك فوالا عندهم بليزيور غام على بالكم بولو سانتا باربارا. عندهم يعني لا غام بريميوم اللي تكلمنا عليها هضرنا على اوت غام وهنا لا غام رومان هذه اللي راكم تشوفوا فيها لي شيفر. حاجه جد مهمه في لي برودوي هذوما سي كو كاينه اون غارونتي تاع 24 شهر مده عامين اون غارونتي على انترناسيونال دوليا وين تروح وين تخرج الساعه ديالك بكوارتها تقدر تخدم لها لو مونتور اوكي. اي دونك هذه نقطه جد مهمه حبيتوا تاخذوها ما عليكم غير تتصلوا بنا في الهاتف اللي راهو من تحت ولا تدخلوا للموقع ديالنا تيلي ماركت دي زد وديروا يعني لاشا ديالكم. تري بيان. سمير هنا نشوفوا في الساعه هذه نسي نحيها هنايا عندنا نون سولمون عندنا لي شيف رومان دونك عندنا الساعه بحد ذاتها بصح على الانتيريور انا نشوفوا اقراص وين كاين يعني كاين دوطخ tout à fait كاين لو داتور انالوجيك اي لو نوميريك. تري بيان. فوالا اون بليس الساعه تاعنا نقدروا نغسلوا بها يدينا نقدروا نتوضاو بها نقدروا نعوموا بها يعني ميم كي تدخل تحت الماء يعني 50 متر دون لو تقعد هي ما يصرى لها والو. دونك تقدروا تعوموا بها لو بلو نورمال بوسيبل تقدروا توضاو بها تقدروا تغسلوا بها لو بلو نورمال بوسيبل. دونك تقدر تكون 50 متر تحت الماء. فوالا سي اون ووتر ريزيست تقدر تعوم بها فوالا تحت الماء. زبير تحت الماء انا نقول تحت الماء ماشي نقول تحت النار. لا تحت الماء يعني هنايا ماشي يعني بوسيبل ما تجيناش لو ريفلكس باش نعوموا بساعه مي كاين بزاف اللي يقدروا يعني يغلطوا كي يكونوا يغسلوا اوكي كي يكونوا يغسلوا ما ينحيوهاش تو سا. دونك الماء يقيسها. كاين اللي في البحر بلوز او موان ما يحبوش بصح اللي يعوموا بلوس يعني في المسبح ولا يقول لك نعوم بها بطريقه عاديه صافي بارتي يعس وقته كاين تو في اليز. فوالا تزيدي قولي لي سهى. يعني كما راكم تشوفوا حنا عندنا هنايا ساعتين عندنا لونين مختلفين. دونك عندنا هدايا اللي راهو بين كولور ديفيرونت. هنايا اون لو برونز فوالا سي ان باناشي. دونك كما راكم تشوفوا كاين وين الساعه تاعنا يعني كاين ساعات اخرى اللي ماناش حاطينهم هنايا اللي تقدروا تشوفوهم في لاباج تاعنا في يعني الموقع تاعنا. هنا كاين لو فون اي فونسي. دونك هنا عندنا لو فون كلير. دونك الداخل رانا نشوفوا يعني لو فون تاعنا بيض هنايا اسود سولون يعني الحاجه اللي حتلبسوها سولون لو كوستيم ولا لا توني اللي لبسها فوالا السيد. دونك انت لا حبيت اليوم تاخذ ساعه ولا انت حبيتي تاخذي ساعه لانسان عزيز عليك للزوج ديالك لوليدك للاخ ديالك للاب ديالك ما عليك غير تدخلي تعيطي لنا في الهاتف راهو من تحت ولا تعيط لنا في الهاتف راهو من تحت ولا تدخل على الصفحه تاعنا الموقع تاعنا تيلي ماركت دي زاد. دونك خير البرودوي اللي حبيته عيط قلنا نجوز لا كوموند وتلحقك يعني لو بلوتو بوسيبل لنقطه التوزيع. هذه النقطه تاع التسليم ولا تاع التوزيع راح نوزعوها مش تسلمها. النقطه تاع التسليم هذه تكون قريبه من الولايه ديالك سواء انت تروح ترفدها ولا نقدروا نلحقوها لك حتى للدار ما كان حتى مشكل. والخدمات تاعنا هما خدمات الارخص في السوق من هذا النوع. بارابور لو بري سهى تقول لكم لو بري تاعنا وين راهو يدور.
الوغ لو بري لي بري اللي راح تشوفوهم هنايا ما راح تشوفوهم في مكان اخر، يعني كاع الاشياء يعني المنتوجات اللي نجيبوهم لكم كامل هنايا في حصتكم، يعني في فقرتكم تيلي ماركت دي زيد، تلقاهم غير هنايا لي بري حنا نيغوسيو عليهم على شانكم انتم باش انتم تديو حاجه رخيصه و دو بون كاليتي. دونك ما عليكم غير تتصلوا بنا في الموقع اللي هو www.telemarket.dz. تما تلقاو كاع واش تقدروا الاشياء اللي تحبوا تشوفوها ولا تحبوا تشريوها. ثاني تقدروا تتصلوا بنا، يعني الارقام اللي هي هنايا اسفل الشاشه تعيطوا بنا، هذو الارقام ارقام محليه يعني، ومام السعر تاع المكالمه سعر محلي. تعيطوا لنا وتجوزوا يعني لا كومون تاعكم لا ريفيرونس تاع الشيء اللي راكم حابين تديوه وتديوه ويلحقكم حتى للدار والولايه تاعكم. ونأكدوا على حاجه، هذه المحركات تاع لاغام سونتا باربارا سورتو في هذوما في بولو في هذا لاغام رومان، سي لو موتور ديالهم سي ان موتور جابوني، سي مينولتا سي سادير سون كونو في لا فوتوغرافي، ils sont connus même هنايا في لي موتور دونك دو كاليتي. تعرفوا لا بريسيزيون تاع لي جابوني كي تعرفوها ما فيهاش كاع شك، الدقه والتنظيم في كلش. دونك ساعه كي تكون جابونيز الموتور جابوني عرفوا باللي لا كاليتي. سي بور سا هما يعطيو لكم عامين تاع غارونتي، باسكو على بالهم بلي الموتور ديالهم الي تري بويسون وما حيصرى له والو في عامين، يعني ما كاين حتى مشكل سوف كاش ما يصرى ولا. دونك هذا بارابور لا غام رومان هذه. دونك نكملوا مع سهى، واش عندك تقولي لهم؟ يعني نروحوا عند زملاء نشوفوا يعني الفقرات تاعهم ونعاودوا نوريو الى الفقره المره هذه الاخيره. يلا نشوفكم شويه. الى اللقاء. سلام.